في عالم الحروب النفسية الصمت أحيانا بيكون علامة ضعف، لكن الكلام المباشر ممكن يكون رصاصة بتقتل الخصم قبل ما ينزل الملعب. هانس فليك قبل ساعات من قمة الكاس قرر يتخلى عن الدبلوماسية ووجه أعنف رد ممكن تسمعه في مؤتمر صحفي. لما الصحفيين حاولوا يستفزوه بسهولة طريق برشلونة، رده كان صفعة على وجه ريال مدريد. ايه اللي خلى فليك يستخدم منطق الضحية علشان يحمي فريقه من الغرور؟ وايه السر المرعب اللي ورا إصابة رافينيا اللي الجهاز الطبي مخبيه؟ والاخطر ايه هو الملف الاسود اللي فليك فتحه بخصوص رونالد اروخو واللي بيورط مدربين سابقين في تدمير اللاعب؟ حلقة النهارده مش تحليل كورة، دي جلسة علاج نفسي لبرشلونة قبل الدخول لحقل ألغام دييجو سيميوني. بس قبل ما ندخل في المعركة لازم نفهم الاول ليه فليك شايف ان اللعب امام الصغار اخطر من اللعب امام الكبار. فليك مدرب مش بيؤمن بالصدف، بيؤمن بسيكولوجية الاحترام. لما سألوه قالوا له يا كوتش طريقك للكاس مفروش بالورد بينما الكبار بيطحنوا بعض. فليك ما ضحكش، فليك بص للكاميرا وقال ببرود اسألوا ريال مدريد. الجملة دي مش سخرية، ده تحصين ذهني للاعبين. هو بيفكرهم ان الغريم التقليدي خرج بفضيحة قدام فريق درجة تانية علشان استهتر. تذكير الخصم بفشله هو سلاح ذو حدين، بيحرق دم المنافس وفي نفس الوقت بيخلي لاعيبتك مرعوبين من تكرار نفس السيناريو. فليك بيشوف ان الفوز على فالنسيا وريال بيتيس اسهل نفسيا بكتير من مواجهة فريق مجهول في ملعب طين، لان الصغير بيلعب بروح انتحار وما عندهوش حاجة يخسرها، وده بيحوله القاتل في الملعب. فليك رفض يضيع طاقته في الدفاع عن نفسه ووفرها لحاجة واحدة بس، البقاء على قيد الحياة في بطولة المفاجآت. وعلشان يفضل على قيد الحياة كان لازم ياخد قرار مؤلم بخصوص اهم لاعب في منظومته، رافينيا. الكل بيسأل رافينيا ماله؟ ليه بيغيب في اهم وقت؟ الاجابة مش في العضلة الخلفية، الاجابة في عداد الطاقة. رافينيا هو من نوعية اللاعب اللي بيجري لحد ما يفضى تماما وبيوصل لمرحلة النزيف البدني. فليك بيمارس هنا علم إدارة المخاطر. هو عارف ان جسم اللاعب المحترف عامل زي الآلة الحساسة، ولو قرصت عليها زيادة هتنفجر في وشك. التراجع خطوة للخلف دلوقتي وإراحة رافينيا مش ضعف، دي بوليس التأمين لنهاية الموسم. فليك مدرك ان خسارة رافينيا ذهنيا بسبب الخوف من تجديد الإصابة اخطر بكتير من خسارته بدنيا لماتش او اتنين. القرار ده بيثبت ان فليك مش بيبص تحت رجليه، ده بيبص على خط النهاية في شهر مايو. بس اذا كان رافينيا بيتعالج، في لاعب تاني روحه اتكسرت قبل جسمه، وفليك قرر يفتح الصندوق الاسود بتاعه. اخطر كلمة قالها فليك في المؤتمر ما كانتش عن التكتيك، كانت عن رونالد اروخو. لما المدرب يقول ان اللاعب ده بيعاني بقاله سنة ونص، هو هنا مش بيشخص اصابة، هو بيوجه اتهام. فليك بيفتح ملف المسؤولية الاخلاقية للمدربين السابقين زي تشافي وغيره. هو بيلمح ان الضغط الزايد واللعب بالحقن المسكنة وسوء الادارة النفسية هم اللي حطموا وحش زي اروخو. علشان تكون قوي في الملعب لازم تكون محمي في الغرف المغلقة. وفليك قرر يلعب دور الدرع النفسي، بيحاول يرمم بس مش ركبة اروخو، بيرمم ثقته في نفسه اللي اتهزت. الرسالة واضحة، عهد التضحية باللاعبين علشان ماتش واحد انتهى، ودلوقتي عهد بناء البشر قبل اللاعبين. وبالعقلية دي برشلونة رايح يواجه الكابوس الاكبر، حقل ألغام دييجو سيميوني. برشلونة مش هيلاعب اتلتيكو مدريد بس، هيلاعب ايديولوجية كاملة اسمها دييجو سيميوني. فليك ذكي، طلع مدح اسلوب اتلتيكو وقال متعة بصرية علشان ينيمهم، بس هو عارف الفخ كويس. شهوة جريزمان وكوكي من سوء ارضية الملعب مش صدفة، ده عامل فوضى ممكن يدمر خطط فليك المعتمد على السرعة. ملعب الواندا متروبوليتانو بالوضع الحالي هو مصيدة للاصابات والاخطاء، لكن فليك بيراهن على عقلية واحدة وهي عقلية المقاتل. بيراهن على لاعبين زي كوندي اللي ممكن يبدأ الماتش سيء بس بينهيه وهو واقف على رجليه زي الاسد. المعركة دي مش هتتحسم بالمهارة، هتتحسم بمين هيقدر يقف ثابت على ارض بتتهز من تحتيه. في النهاية هانس فليك مش بيبني فريق بيكسب وخلاص، فليك بيبني حصانة ذهنية، حصانة ضد استفزاز الصحافة وضد لعنة الاصابات وحتى ضد اعذار سوء الارضية. الرسالة اللي عايز يوصلها للاعبين وللجمهور، احنا بنكبر في الاوقات الصعبة والنتائج هي الرد الوحيد المسموح بيه. السؤال ليكم يا جمهور برشلونة، تفتكروا هدوء فليك وقوته الذهنية هيقدروا يكسروا صخب وشراسة الواندا متروبوليتانو، ولا الاسهم المسمومة لسيميوني هتصيب برشلونة في مقتل؟ مستني رأيكم في التعليقات، وما تنساش تشوف الحلقات اللي فاتت وتستنى وتتابع الحلقات اللي جاية، واشوفكم في حلقات تانية كتير، وسلام.